سلام الكاداشلار، كنتمنى انكم تكونوا كاملين لاباس وبصحه جيده. اليوم غادي نتلاقاو في نوفيل فيديو. بغيت قبل ما نبدا الشرح وقبل ما نبداو لا فيديو بغيت نهضر على واحد البتيت غامارك بالنسبه للوقت اللي كنحط فيه لي فيديو. انا راه فاش كنلقى وقيت خاوي كنفيلمي فيديو وكنحطها تو دو سويت. دونك كاين شي جو بونس جوج ديال البنات اللي دخلوا لي دي كومونتير كيقولوا لي كتعطلي علينا او لا فوقاش غتبداي تحطي لي فيديو انسي دو سويت. دونك انا هادشي ماشي بيدي. الا بغيتو انني نبروبوزي عليكم دو جور دون لا سيمين اللي نبقى نحط فيها ديما لي فيديو. دونك il suffit de me laisser des commentaires. لحقاش الا ما خليتوش دي كومونتير ما يمكنليش ندير شي حاجه غير هكا من عندي. سينو انايا غادي نختار من عندي دو جور وغادي نقول لهم لكم نقترحهم عليكم ونبقاو نديرو فيهم لي فيديو باش تكونوا نتوما عارفين الوقت. وانايا جو في اسيي دو فير مون ميور باش انني نحط لكم في ديك الوقيته. دونك حاجه واحده اخرى بغيت نهضر عليها بالنسبه للقضيه اللي قلت لكم ديال لي زيكزام ولي كونترول. بنت وحده اللي جاوباتني وهادشي سي با سوفيزون. دونك انا غن افونسي. انا على ودكم زعما بغيت من الاحسن اننا كل شابيتر خدمناه نديرو لي زيكزارسيس والكونترول باش هكا نشوفوا راسنا واش فهمناه. لحقاش الا دزنا لي شابيتر اللي موراه و باغ اكزامبل بانت شي حاجه في دوك لي شابيتر من لي شابيتر بريسيدون دونك غادي تلقاو دي بروبليم. انا اللي غادي نقول لكم هو سي فوزيت انتريسي بصح وبصح زعما كتستافدوا من لي فيديو ديالي ما تخسروا حتى شي حاجه الا خديتوا واحد 10 سكوند من الوقت ديالكم وخليتوا لي ان كومونتير كتقولوا لي فيه لوبينيون ديالكم واش تبغيو انني نخلي لي زيكزام التالي تنساليو الموديول كامل او لا تبغيوهم مور كل شابيتر. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. جيسبر ان الفكره تكون وصلت ودابا نبداو الشرح ديالنا. بون في لي فيديو بريسيدونت كنا هضرنا على لا بريباراسيون ديال لي زالكان. هضرنا في الاول على l'hydrogénation d'un alcène, l'hydrogénation d'un alcène. وهضرنا في لا فيديو اللي كانت بريسيدونت لا سبستيتيوشن دان هالوجينور دالكيل ولا رياكسيون دو فيرست. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا رياكسيون دو كليمانسن اون رياكسيون تري سامبل وغادي نشوفوا لا ديكاربوكسيلاسيون. دونك نبداو على بركه الله. بالنسبه لا رياكسيون ديال كليمانسن سي اون رياكسيون تري سامبل بحال كاع لي رياكسيون اللي قبل منها. انا قلت لكم هاد الشابيتر بعدا ديال لي زالكان ما تلقاوش فيه مشكل لحقاش ساهل ماهل ما فيهش بزاف ديال التعقيدات. وهادشي كيرجع لاننا ما كنديطايوش الميكانيزم دو رياكسيون. لي ميكانيزم ما كنديطايوهمش. دونك هادشي اللي كيخلي الموديول اون جينيرال فاسيل ا كومبروندر و فاسيل ا افوار دي بون نوت في هاد الموديول. بون ما نطولوش في الهضره. بالنسبه لا رياكسيون دو كليمانسن هي واحد لا رياكسيون كي سوكوب سولمون ديال لي غروبمون كاربونيل لي غروبمون كاربونيل الديد اي سيتون لي الديد و لي سيتون. بيان سور خاصكم تعرفوا الفرق ما بين الديد و سيتون. انا نقول لكم دابا شنو هو الفرق باش فاش نبداو ديريكتومون في لا رياكسيون وفاش تكونوا كتخدموا لي زيكزارسيس ما تلقاوش هذا البروبليم. Donc rapidement, je vais prendre un petit bout de papier نشرح لكم فيه هاد لا ديفيرونس. غناخذوا هنا groupement carbonyl اللي غنخدموا بهم دابا كاينين جوج اللي هما لاسيتون et l'aldéhyde. Différence très simple et claire. Bon, l'acétone كتكتبنا على شكل R1 C double OR و l'aldéhyde كتكتبنا على شكل R C double OH. وهذا هو لو غروبمون كاربونيل هو هاد C double O باش تعرفوا علاش تسماو دي غروبمون كاربونيل. هذا هو الغروبمون كاربونيل. Donc la différence il est basée sur la position de le groupement carbonyl. Si la position de C double liaison O
est entre deux atomes de carbone, deux atomes de carbone, donc هذا acétone. Si le groupement carbonyl est lié à un hydrogène, donc هذا aldéhyde. J'espère أن la différence تكون باينة. أنا نعطيكم واحد l'exemple. مثلا عندنا CH3 C double liaison O CH3 هذا راه cétone. كربونيل مثلا الالديد بلوتو مثلا عندنا CH3 CH2 C double liaison OH هذا الديد. هما ندوزو دابا لداكشي اللي كنا كنديرو. قلنا بأن la réaction de Clémensen c'est une réaction qui s'occupe de l'aldéhyde et l'acétone. Donc كنطلقوا واحد الجروبمون كربونيل سواء aldéhyde سواء cétone. هنا انا عطيت لكم cétone لحقاش كما كتشوفوا عندنا جوج ديال لي راديكو. شنو كيكون عندنا باش كتوقع لنا هاد لا رياكسيون دو كليمانسن؟ خاصنا كوم رياكتيف ZN وهاد ZN يكون en milieu acide présence de HCl. فاش كيكون عندنا هاد ZN en présence d'un milieu acide شنو كيوقع؟ هاد هاد لا double liaison C double liaison O كتتحول لنا ل CH2. سي بون. دونك كنحيدو هادي وكنعوضوها بهادي. هادشي اللي كان. هانتوما كانت سي double liaison O ولينا بدلنا هنا CH2 bien sûr avec la libération ديال H2O. نعطيكم un petit exemple باش تفهموا. عندنا مثلا هنا عندنا هنايا CH3 CH2 CH double liaison O en présence de ZN dans un milieu acide عطاتنا CH3 CH2 CH3 CH2 CH3 اللي هذا bien sûr alcane. حيت حنا دابا شنو كنديرو لا préparation d'un alcane يعني خصنا نصوبوا واحد الالكان. donc deuxième exemple deuxième exemple عندنا هنا واحد l'acétone هذه une cétone d'ailleurs هذه aldéhyde. طلقنا واحد l'acétone CH3C double liaison O CH3 بحال نقولوا R1 هذه R1 هذا لو جروبمون كربونيل وهذه R2 ولا نعتبرهم RR بحال غير تسميه وصافي. en présence de ZN dans un milieu acide شنو وقع لنا؟ تبدلت لنا هاد C double liaison O ولات لنا CH2. donc هذا هو هذه هي plutôt la réaction de Clémensen très claire et très simple وجسبر انكم تكونوا فهمتوها. دابا ندوزو لا décarboxylation. بالنسبه لا ديكاربوكسيلاسيون حتى هي رياكسيون تري سامبل. هانتوما كتشوفوا معايا كتبت فيها بزاف دو ديتاي. غنشرحها لكم رابيدمون لحقاش هاد لا رياكسيون ما غاديش تلقاوها في التمارين وما غتخدموش بها بزاف ولكن فو ميو اننا نعرفوها او كاو تحطات هكا شي مره يكون عندنا عليها quelques informations. Donc la décarboxylation en général, décarboxyler هي éliminer la molécule CO2. يعني نحيدو CO2 من واحد سبسترا ولا من واحد الكومبوزي. دونك شنو عندنا واحد كنطلقوا من واحد لاسيد كاربوكسيليك هذا راه معروف اسيد كاربوكسيليك. كنطلقوا من واحد لاسيد كاربوكسيليك شنو كنديروا له؟ كنزيدوا له واحد لا باز فورت NaOH باز فورت. شنو كيعطينا؟ كتجي هاد Na كتحيد هاد H وكتبلاصه في بلاصه ياك. هي عطاتنا R CO2 Na. كنوليو كنزيدو عليها واحد لا باس فورت ولكن هاد المره اون بريزونس ديال لو شوفاج يعني كنديرو التسخين اون بريزونس ديال لو شوفاج وكنديرو واحد لا باس فورت. شنو كيعطينا؟ كتجي كتحيد لنا هادي وهادي وكتركب لنا H. دونك شنو كيعطينا؟ هاد اش هادي اللي غيسول من جات غتجينا من او اش لحقاش غنشرحها لكم. كانت عندنا ار سي او 2 ان ا حنا بغينا نحيدو سي او 2 وزدنا واحد الان ا او اش. دونك هاد الاش هاد او اش شنو غتجي؟ هاد الاش هادي غترتبط لنا مع الار والسي سي او 2 مع الان ا مع الاو غتعطينا سي او 3 والان ا زائد الان ا هي ان ا 2. دونك هي سي او 3 ان ا 2.
Donc, en grosso modo, هذه هي la réaction de décarboxylation. J'espère أنكم تكونوا فهمتوا هاد les deux réactions qui sont très simples. وهنايا غنكونوا وصلنا la fin ديال préparation, la fin ديال les réactions de préparation des alcanes ولا fin ديال la vidéo حتى هي. J'espère أنكم تكونوا فهمتوا داكشي مزيان، و j'espère أنكم تاخدوا الهضرة اللي قلت لكم بعين الاعتبار وتردوا عليا في les commentaires. وحتى لهنا غادي نقول لكم بسلام عليكم وتهلاو في راسكم. And we can't stop, and we won't stop.